السلام عليكم. تصريح يبكي الملايين من رئيس مبولحي يفاجئ به الجزائريين بعد إقصاء المنتخب الجزائري من كأس الأمم الإفريقية، ويعلن عن مفاجأة ستصدم الملايين. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ، لو أنت من محب الرئيس مبولحي فيرجع الإعجاب بهذا الفيديو، ولا تنسوا أن تعطروا فمكم بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. بعد نهاية مشوار المنتخب الجزائري في كأس الأمم الإفريقية بكوت ديفوار بعد خسارته المؤلمة أمام منتخب موريتانيا، فقد صرح الرئيس مبولحي وأدلى بتصريحات نقلتها شبكة أفريكا سبورت، وقال: أنا في كابوس حقيقي منذ إقصاء المنتخب الجزائري من كأس الأمم الإفريقية، ونحن كلاعبين قدامى صدمنا من هذا الإقصاء المرير، فنحن كنا نود استرجاع هذه الكأس الإفريقية من جديد إلى بيتها في الجزائر، ولكن قدر الله بما شاء فعل. فأنا عشت أجمل أيام حياتي في المنتخب الجزائري عندما توجنا بكأس الأمم الإفريقية عام 2019 بمصر، وأيضا عندما توجت مع المنتخب الجزائري بكأس العرب، وكنت قائد المنتخب الجزائري في هذا الوقت. فأنا أعلن اعتزالي الدولي مع المنتخب الجزائري ونهاية كتابة مشواري مع هذا المنتخب الذي كان له الفضل في مسيرتي الكروية. وأنا لا أنسى موقف الجزائريين معي عندما توفت والدتي، وكنت على وشك الانهيار في حياتي وإنهاء مسيرتي في كرة القدم، ولولا دعم الجزائريين لي لما كنت رئيس مبولحي الذي يعرفه الجميع الآن. وأرجو من الإعلام الجزائري عدم مهاجمة المدرب جمال بلماضي، لأنه أنهى مسيرته مع المنتخب الجزائري والكل يقطع فيه الآن. فلا تنسوا أن جمال بلماضي هو الذي أفرحكم يوما ما عندما جلب للجزائر كأس الأمم الإفريقية بعد غيابها عن الجزائر منذ 30 عاما. فهناك منتخبات مثل المنتخب المغربي لم يفوز بكأس الأمم الإفريقية منذ أكثر من نصف قرن. فلا تقتلوا جمال بلماضي. وفي النهاية شاركونا بآرائكم حول هذا الموضوع، ولا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا.